السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتعاني من الكحة المزمنة أو السعال الحاد، عندك ضيق في التنفس، عييتي ما تشربي في الأدوية حتى شي دواء ما وافقك، كتعاني من نزلات البرد الحادة، كتعاني من الزكام. غنشارك معاك العلاج السحري للسعال الحاد أو الكحة المزمنة أو للزكام أو ضيق التنفس. اللي كتعاني من كل هاد المشاكل، عندي ليك اليوم هاد الوصفة اللي غتهنيك من هاد المرض. بغيتو الناس اللي كتعاني من هاد المشكل، كنتمنى ديروا like الفيديو، تبارطاجيوه مع الناس باش يوصل لهم هاد الفيديو هذا، او تشاركوه معهم بالنسبة للناس اللي كتعرفوهم عندهم هاد المشكل هذا. ما عليك غير تضغط على زر like باش يوصل للناس وبال partage. فهاد الوصفة ديال اليوم غادي نستعملوا فيها القشور ديال الباربه اللي غادي يهنيونا من الكحه المزمنة او لا السعال الحاد. فهاد الوصفة اليوم غادي ترحموني عليها وغادي تشكروا لي عليها بزاف، يعني غادي تهنيكم من هاد المشكل هذا اللي كيكون يعني في وقيته البرد، الناس كيعانيو منه بزاف. فغادي نشدو القشور ديال الباربه من بعد ما غسلناها مزيان، يعني القشور ديالها راكم عارفين كيكون فيهم يعني الوسخ بزاف، فكنغسلوها مزيان وكنقيوها مزيان عاد باش كناخذوا القشور ديالها باش كنطبخوا هاد الوصفة هذه يعني في الماء، وغادي نشربوا الماء ديالها. فغادي نجيب واحد الكاسرونه اللي غادي ندير فيها هاد الوصفة هذه. فغادي ندير القشور ديال الباربه في الكاسرونه وغادي نضيف عليهم المكونات اللي غادي ندير في هذه الوصفة هذه، اللي حتى هما يعني غنيين بالفوائد ديالهم وغادي يفيدونا في هذه الوصفة هذه. فمن بعد ما درت قشور ديال الباربه، فهنا غادي نزيد الحامض او الليمون كيف ما كيقولوا بعض الجهات. فغادي نضيف يعني جوج قطع كافيين لهذه الوصفة هذه، كوب واحد في اليوم يعني كافي بهذه الوصفة هذه اللي غادي ندير. يعني كناخذ جوج قطع ديال الحامض كنقطعهم وكنضيفهم في الوصفة ديالي باش غادي نطبخها فوق نار، يعني باش ناخذ داك المحلول اللي غادي نشربوه كل يوم في هذه الحالة هذه ديال نزلات البرد اللي كتكون عندنا. فمن بعد ما درت الحامض، فالمكون اللي غادي نزيد اللي هو الثوم. الثوم كيف ما كتعرفوه يعني مزيان لينا البرد ومزيان لينا كيحيد لينا يعني الالتهابات وكيحيد لينا الكحبه، كيحيد لينا بزاف ديال الحوايج. يعني لا عندك الكحه المزمنة فالثوم يعني راه كيعالج لينا الكحه المزمنة او السعال. فغادي نضيف جوج فصوص ديال الثوم صغارين او لا فص واحد كبير، يعني كافيين لهاد الوصفة هذه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفة هذه غادي تحضر لينا كوب واحد، فيعني اللي بغى يدير كمية اكثر فما عليه غير يضاعف المكونات اللي درت انا في هاد الوصفة هذه. فغادي نقطع الثوم قطع صغيرة في هاد الوصفة، ومن بعد غادي نزيد المكون الاخير اللي هو البابونج. كيف ما كتعرفوا البابونج يعني كنشربوه، يعني ما نخافوش منه. يعني كيف ما قلت لكم خاصكم تقراو على هاد المكونات هادو اللي درت في هاد الوصفة، يعني باش تعرفوا الفوائد ديالهم، يعني راه غادي تفيدكم بزاف في هاد الوصفة هادي. فالبابونج يعني كيعالج لينا بزاف ديال الحوايج، وكنستافدوا منه ومن الفوائد ديالو. فما يمكنش لينا ما نديروش في الوصفة هادي ديال الكحه المزمنة او السعال، يعني حتى هو مزيان لينا كمشروب نشربوه في هاد الوصفة هادي. فغادي نضيف الماء في هاد الوصفة باش غادي نديرها تغلى فوق النار. فيعني كاس ديال الماء اللي غادي ندير هو اللي غادي نستافد منه، هو اللي غادي نشرب يعني من بعد ما درت هاد المكونات هادو كاملين. فكنديرها فوق النار وكنخليها تغلى على عافية مهيله باش المكونات يطلقوا ليا جميع الفوائد اللي فيها. فهنا من بعد ما غلات ليا الوصفة ديالي وطلقات ليا جميع الفوائد في الماء، فغادي نحيدها من فوق النار وغادي نجيب واحد الصفاي فين غادي نصفي في هاد المكونات هادو كاملين باش غادي نشرب داك المحلول اللي كيف ما قلت لكم غادي يهنيكم من الكحه وغادي يهنيكم من السعال. فهنا من بعد ما حيدتها من فوق النار فغادي نجيب واحد الكأس باش غادي نصفيها. فكنتسناها تبرد غير واحد شوية يعني وكنصفيها. فكنسقطر داك المحلول مزيان يعني باش نستافد منه. فمن بعد ما كنصفيها فكنضيف المكون اللي هو اساسي في هذه الوصفة هذه واللي غادي يهنينا كيف ما قلت لكم من الكحه ومن السعال الحاد. فغادي نضيف زيت البلدية. كيف ما كتعرفوا الزيت البلدية مزيانه لينا في البرد وكتعالج لينا بزاف ديال الحوايج. فكل واحد يمكن ليه يضيف القدر ديال الزيت. فانا درت جوج معالق صغارين، يمكن لكم ديروا معلقه كبيرة او لا جوج معالق ديال الزيت بلديه، يعني ما تخافوش منها. وحتى الناس اللي ما يقدروش يشربوه غير بالزيت البلدية يمكن لهم يضيفوا معلقه ديال العسل، فالعسل حتى هو مزيان لينا في هذه الوصفة هذه. فاللي يقدر يشربه غير بالزيت البلدية فهو مزيان، فاللي ما يقدرش يمكن ليه يزيد معلقه ديال العسل في هذه الوصفة هذه. فكنتمنى الفيديو يعجبكم وكنتمنى ديروا لايك الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس اللي كتعاني من السعال الحاد وما كتعاني من الكحه. فهاد الوصفة ديال اليوم غادي تهنيكم من جميع المشاكل ديال الكحه والمشاكل اللي عندنا في الصدر ديالنا، اولا الكحه المزمنة اللي كتكون يعني عايشه معنا في الصدر ديالنا. فهاد الوصفة غادي ترحموا ليا الوالدين عليها. كنتمنى تجربوا هاد الوصفة هذه وتستافدوا منها وديروا لايك الفيديو كيف ما قلت لكم باش يوصل لاكبر عدد من الناس وجميع الناس يستافدوا من هذا الفيديو هذا. كيف ما شفتوا هذه هي الوصفة ديال اليوم، كنتمنى يعني تستافدوا منها وكنتمنى كل شيء يتشافى بهذا الفيديو هذا اللي حطيت، وتخليوا لي كومونتيرات على الفيديو ملي تجربوه. وشكرا.